في لحظة كده تحس انك تعبت من نفسك، من نفس الذنب، من نفس الغلطة اللي بتتكرر كل مرة، وتيجي في بالك فكرة خطيرة: هو ربنا لسه هيقبلني؟ طب اسمعني كويس. لو الإحساس ده جالك، اعرف ان ربنا بيناديك، بيقولك تعالى توب، انا فاتح بابي ليك. التوبة مش انك ما تغلطش، لا ابدا. التوبة انك لما تغلط ترجع، حتى لو رجوعك ضعيف، حتى لو دموعك قليلة، المهم ان قلبك لسه حي. ربنا قال في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. صدق الله العظيم. وفي آية تانية قال: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. صدق الله العظيم. وآية تانية قال فيها الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. صدق الله العظيم. يمكن تقول أنا بتوب وبرجع، بستغفر وبغلط تاني، بس خلي بالك، اللي يسيب التوبة هو اللي خسران، لكن اللي بيرجع كل مرة ده لسه في رحمة ربنا، وحب ربنا ليه هو اللي بيرجعه عن الغلط كل مرة. النبي صلى الله عليه وسلم طمنا وقال لنا: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني انك غلطت دي مش النهاية. النهاية الحقيقية انك تيأس او تفتكر ان ربنا طردك من رحمته. رمضان بقى فرصة، مش بس انك تصوم عن الاكل، لكن تصوم عن الذنب، وتقرر انك تبدأ صفحة جديدة حتى لو القديمة اتملت ذنوب. ربنا بيفرح بالعبد التائب اللي بيرجع له وهو تائب. وفي حديث تاني عن النبي قال صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني ما تستناش تبقى مثالي، تعالى لربنا زي ما انت، بضعفك، بكسرك، بذنوبك. ربنا مش محتاج منك غير الصدق، وانك ما ترجعش للذنب ده تاني، وتكون تائب توبة نصوحة. اللهم إنا جئناك بذنوبنا ولا ملجأ لنا إلا أنت. اللهم تب علينا توبة نصوحا تغسل بها قلوبنا وتستر بها عيوبنا وتبدل بها سيئاتنا حسنات. اللهم لا تجعل ذنوبنا حائلا بيننا وبينك، ولا تحرمنا لذة القرب منك، وتوفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودي كانت رسالتنا النهاردة من رسائل هدى. كان معاكم هدى عبد الله. استنونا في رسالة جديدة. دمتم بخير.